الرحمن الرحيم. أحبابي مشاهدين قناة عالم الصيانة، احنا النهاردة هنتكلم عن مكنة الحلاقة الفيليبس اسمها فيلي شيف. المكنة دي لما نزلت من حوالي 4 5 سنين كان سعرها غالي جدا. هنا هنلاقي المكنة، لأن البطارية مملحة وبايظة وضاربة، وكمان اي سي بتاعت الشحن منفجرة مفرقعة، وهنلاقي برضو السلك بتاع الشحن البطارية مقطوم وبايظ. بص الاي سي عاملة ازاي منفجرة، وجنبها حرق في البوردة. الحرق والايسين الفرقعه دي طبعا كده البورده كلها لازم تتغير، وطبعا عشان البورده مش متوفره وغاليه جدا فاضطرينا نعمل تعديل جديد. التعديل هو ايه؟ طبعا اي سي باينه اهي مش نافعه خالص. التعديل ان احنا جبنا ادابتور خارجي، هي كانت بتشتغل المكنه دي ب 220 فولت، فاضطرينا نجيب ادابتور خارجي 3 فولت، وغيرنا البطاريه ببطاريه جديده. اوكي، وحطينا البطارية الجديدة وعملنا لها سلك مع جاك ادابتور ذكر وانتاية، بحيث ان هي يشحن البطارية بإذن الله. اهي هتلاقي الجاك بتاع الادابتور، ولغينا طبعا 220 فولت، ودخلنا دايركت السلك على البطارية. طبعا دي ابسط حاجة، في دوائر تانية بتتشحن، دوائر شحن الرسمة باينة اهي. اوكي، وبعدين بتحط الادابتور في الكهرباء لمدة ساعة، البطارية بتتشحن تشتغل معاك زي الفل، وتشتغل بيها وتحلى بيها زي ما انت عاوز. شكرا.